ضيفنا اليوم جانا من فينيس، معنا انور، منورنا يا انور، مرحبا بك. مرحبا يا عشو. الحمد لله، لبس عليك. الحمد لله، يلا نتعرفوا عليك. اي انا انور، عندي 18 سنين، جيت هوني vacances لتونس. 18 سنين. ما شاء الله عليك، ما تظهرش. لا لا، نظر كبير. باهي كده، باهي كبير. لا لا لا، 18 صغير مازال. اي وين عايش انور انت؟ انا عايش في فينيس، ايطاليا. ايطاليا. احكي لي، طلعت غاديكا، مولود غادي، كيفاش؟ لا، مولود غادي انا، مع امي تونسية، نجي لهنا vacances ساعات. نجي، امي تونسية وبابا طلياني، نجي لهنا vacances. من الصغر وانت تروح لتونس؟ اي، ملي عندي 3 سنين. عمرك 3 سنين تروح لتونس. بك احكي لنا شوف الكواليس، قلت لي من جات جائحة كورونا قعدت ما روحتش لتونس لين روحت سنة. ملي عندي تو 3 سنين من جيش لتونس. جيت كان قبل période الكوفيد، ومن بعد وقتها صار الكوفيد، عندي 3 سنين ما جيتش لهنا، جيت كان سنة. جيت سنة. سنة برك. شنو لقيتو تبدل؟ علاش ديما تجي لتونس؟ شنو سر الحب هوني لتونس؟ على سخانه، سخانه برشا، ما هو غادي في ايطاليا فماش سخانه، فما كان البرد. سخانه والعباد باهين، mentalité باهين، الجو مش normal هنا، mentalité باهيه، عباد مش في كل بلاصة، ما فما برشا عباد mentalité باهيه، جو برشا برشا. بكري قلت لي كلمة في الكواليس، انا باش نفضحك سامحني، قلت لي كلمه، قلت راني نجي لتونس على خاطر l'euro fois trois et demi هوني، راني نجي نشيخ هوني، نتمتع ونتفرهد وكل شيء. جو هذاك في ايطاليا غالي برشا حاجات، تهبط لتونس معناها l'euro بثلاثة بالدينار، يجيب الكدا يجيب الكدا، فهمت؟ كي تهبط لتونس وتحب تفرح لنا، واحد يجي من برا يفرح بالكدا. انت تتسمى ما تسمى كالجاليه نتاعنا اللي عايشه بالخارج، اللي قاعدة تدخل في ال devises في تونس. مرحبا بك، دخلت لنا devises ولا؟ اه دخلنا دخلنا. كيف شفت mentalité في تونس هون؟ والله مش كيما في ايطاليا، خاطر غادي برشا عباد محلولين معناها، فهمت؟ مش كيما لهنا في تونس معناها. لا لا، ما فما برشا حاجات في ايطاليا مش كيما لهنا، لهنا تبدل و لهنا. بالعكس، احنا هوني mentalité مزيانه على الاخر ومتفتحين، الحاجة باهيه في تونس متفتحين على الحضارات الكل يعني. لا، الحاجة يعجبني نتاع تونس العباد معناها عنده قلب، اللي يحبوا يحكوا على حاجة يحكوا على حاجه، اللي يحب يقول لك حاجة يقول لك حاجه. هذه الحاجة في ايطاليا فماش معناها هذا، كان واحد يحب يقول لك حاجة ما يقولكش، معناها يخليها لك عنده، فهمت؟ هذيك هي. برشا عباد يقول لك راهي بلادنا عزيزه وغاليه، بالحق ما تحس بالكلام هذا الا لما تغادر برا وتشوف بلدان اخرى تحس بقيمة بلادك. الصحيح هذا ولا تونس تقعد ديما عزيزه وغاليه، بلادنا الغاليه؟ لا لا لا، مش الكل تونس، معناها كي تمشي كي تحكي على الفلوس انت. لا لا، نحكيو على بلادنا، تقعد ديما بلادنا طيبة محلاها الناس. لا لا، ديما محلاها، ديما طيبه، ديما كي نهبط لتونس نفرح ونعمل جو. غاديك كيف؟ غاديك كيف كيف، اما غادي خدمه، واحد يمشي غادي كان على الخدمة مش على الجو. الجو تفرهيد لهنا. اه، في تونس. هنا تتفرهد عامل الجو. يلا اعطيني planning نتاعك، كيفاش السيمين، وين تعداها، وين تمشي؟ انا نسكن في حمامات، اما نجي لهنا، جيت لهنا تو تونس centre-ville باش نعمل دور لهنا مع اخواتي، ونحب ندور، نحب نمشي لقربص وندور تونس كامل. اصحابك واخواتك اللي بعدين هزوك على الاقل وروك بلايص مزيانه في تونس، قاموا بالواجب نتاعهم ولا ما هزوك حتى بلاصة؟ لا، هزوني برشا بلاص، برشا بلايص. هزوك برشا بلايص. يعيشوا معاك هما البر؟ هذوما زوز، زي وذا ولد خالي، حتى هذا باش يخرج معايا، هذا زاد. تحضروا؟ باش يخرج هو، اي جاي. هو يغني؟ يغني هو. يغني شنو؟ يغني راب. حشامه اصحابك، ما يحبوش يظهروا. حشام حشام، مانيش حشام انا، خاطر انا نخدم déjà في l'animation، نخدم déjà. انت ما عندكش trac caméra وما عندكش الحشمه، اما هما حشام. نخدم غادي مع الكاميراوات وكل شيء، معناها جوي باهي عادي. مستانس. مستانس، عندي expérience. ما يبقاش مازال في ال voyage بتاعك ويوفا يعني؟ 16 نوفمبر ان شاء الله، 16 نوفمبر. احساسك ديما وانت مغادر تونس؟ نحس كي نرجع نحب نعاود نرجع لتونس. لا، ما نحبش نخليها تونس، برشا جو برجليه، ونعرف برشا عباد لهنا، نعرف العباد، نعرف برشا صحاب، ما هو مش متولد لهنا، ما كيف كيف، خاطر عندي ملي 3 سنين اللي انا هوني، اي عندي برشا صحاب وبرشا عباد، حسيلو مش باهي كي نروح. برشا عباد يقول لك ايطاليا جنه، وبرشا شباب صغيرات تو يتفرجوا فيك معناتها في عمر الزهور، يقول لك ها هو عايش في ايطاليا، تا احنا نمشيو نحرقوا وتا نعيشوا الجنه. بالحق جنة غاديك ولا غالطه؟ ما نغروش بهم صغيرات، انا نعطيهم message صحيح، مش بالهم معناتها جنة غاديك مسيبه، كل شيء موجود، يلقاو الفلوس مطيشه بالباله. لا لا، مش هكا، صعيب على خاطر كل واحد عنده معناها mentalité كي يمشي غادي. ويلوجوا على خدمة ويعملوا حاجة ويريقلوا امور، وفما برشا جو وفما برشا فلوس. صحيح، حتى بال noir فما، مش في كل ايطاليا، تلقاه في ال sud ايطاليا مش في ال nord، خاطر nord صعيب تلقاه الكل غادي، ما فماش légalité. في ال sud فما، في ال sud فما برشا برشا opportunités، برشا opportunités. يتعب. اي. احنا بالطبيعة ما نشجعوهمش، معناتها هي امشي بامور قانونيه، اقعد في بلادك ما تمشيش. يلا message تو بالطلياني اللي يتفرجوا فيك الكل، قول لهم يجيو لتونس، راهي تونس مزيانه وتونس محلاها. يلا احكي تو بالطلياني، اغزري هوني الكاميرا وقول لهم يجيو واحكي على تونس اللي تونس مزيانه، يلا. Allora venite in Tunisia, che la Tunisia spacca. Se volete fare qualche divertimento venite qua per spendere i vostri soldi. Venite qua per spendere i vostri soldi. Divertitevi, enjoy the kid. هاي فسر لنا شو قلت لهم باش نعرفوا، يلا. قلت لهم ارجع جيو لتونس، كي انتم من برا جيو لتونس، فما برشا جو، كي تبدلوا الفلوس فما برشا فلوس، هذاك قلت لهم ومرحبا بكم. Allora venite in Tunisia, che la Tunisia spacca. Se volete fare qualche divertimento venite qua per spendere i vostri soldi. Venite qua per spendere i vostri soldi. Divertitevi, enjoy the kid. غادي في ايطاليا فماش سخانه، فما كان البرد. سخانه والعباد باهين، mentalité باهين، الجو مش normal هنا، mentalité باهيه، عباد مش في كل بلاصة، ما فما برشا عباد mentalité باهيه. جو برشا برشا.